شن نسوي بحياتي بغير ابو الحسنين؟ دنيا بلا علي كل خير ما بيها، ننسى كل حزين ويسمى من ينقال، وبكلمة يا علي كل شدة يقضيها. ياهو الأمة طلقت بيه أتحداه، وبلا يا علي وتسهل عليها. أبونا ومن يمرنا الضيم نتعناه، وسوالفنا على داح الباب نحكيها. مرات الدمع يخجل رجل يبكي، نلم دموعنا ويم قبره نبكيها. ينشف بيده ينشف دمعة المهضوم داح الباب، ويحل الشدة والطلبات يقضيها. طفلنا ما نقله يا علي، ويقول كلمة يا علي لو قام يحكيها. نحيس عدنا ظهر بالدنيا معتمدين، خيمة الشيعة ومظلل عليها. لو ما حيدر ننطي الوجه لا وين وين، وجوهنا خلاف نوليها. النبي لو ما علي ضاع منا الدين، وكل شدة علي للهادي يقضيها. نبي وخلى علي بالشدة حامي حماه، شيعة بلا علي يا حامي يحميها. جاضعن الفواطم ياهو سير بيه، وكسر هيبة قريش ومرهن عليها. الشيعة اشقد قليلة وضدها مليارات، الشيعة اشقد قليلة وضدها مليارات، بس براس عالي علي مخليها. يكتن اللي يقلي يتغالب الكرار، وهو يدري بعلي معدل وراعيها، بس حق الحسد يعمل بصر والروح، ولأن ربعه مثل هالحيد ما بيها. أبونا بالنجف، لكن إذا ننخى يحضر والأرض للنخوة يطويها. عد الميت علينا عد الميت علي ويانا والي يعيش، والشيعة بفخرها بزود واليها. مو بس بالحياة وياها ابو الحسنين، حتى بالحشور هو محامي.